نرجع للقانون الذي تم تأجيله، القانون الذي تم تأجيله 54 على ما أعتقد 23، 54.23 هذا قانون جاء استجابة لواحد المواد موجودة في القانون الإطار 09.21، الإطار، قانون الإطار ديال الحماية ديال الحماية الاجتماعية ديال الحماية ديال التغطية الصحية، قانون الإطار 09.21 كيقول ضرورة توحيد الهيئات المكلفة بالتدبير. دابا الآن عندنا جوج ديال الهيئات، عندنا la CNOPS وعندنا la CNSS، هاذ الشي خصو يتوحد. الحكومة كل ما فعلته هو أنها جابت مشروع قانون يجيب على هذا السؤال ويطبق هذه المادة اللي موجودة في هذا القانون. هذا موضوع وإصلاح ماشي سهل، كبير، عميق، فيه شركاء، فيه مجموعة المنخرطين وفيه كذا. داخل الحكومة انطلق النقاش ديال الموضوع، لكن ارتأينا بأنه مازال خصنا نعمقو الدراسة ديالو والمضامين ديالو، وهذا هو اللي غادي نقومو به. ومنين غادي يكون إن شاء الله يستجيب لمختلف هذه القضايا، راه غادي نصادقوا عليه، وحتى لا صادقنا عليه في الحكومة راه عنده مازال مسطرة تشريعية على مستوى مجلس النواب، وعنده مسطرة تشريعية على مستوى مجلس المستشارين، ثم أن يصدر بشأنه النشر. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو وديروا j'aime وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.